صبحكم الله بالخير. مثلنا اليوم يقول اسعاله ونعاله عن الشيطان. صبحكم الله بالخير جميعا. يضرب هذا المثل في عدة مناسبات، ويضرب لوجود الرجل في البيت بدون فائدة، بس اسمه في البيت، إن اسمه موجود ريال. يعني مثل يقول بعض يقول مثل سامان ديدة، حلو ريال. هذا متى تقول المرأة اللي تعاتب فيها ريلها اللي وجوده بدون فائدة في البيت، يعني بس اسمه انه في البيت ريال. فيقولون سعله ونعله عن الشيطان. سعله يعني لان سعل للريال في البيت بحرامي مثلا بيبوق البيت يسمع يقول ها في احد، في ريال في البيت فيخاف ويخرب، او يشوف النعال على الباب، شوف نعال ازبيريه مال الاول، فيقول لك في ريال في البيت. فيعني هذا المثل تقوله من المرأة في حالة الضجر والضيم، ان وجود ريال في البيت بدون بس يعني بالاسم بدون فائدة. وفي مثل في اخواننا المصريين يقولون ظل راجل ولا ظل حيطة. ويعطيكم الصحة والعافية.